راح نروح للسماوة ونشوف تفاعل الجماهير بفوز منتخبنا الوطني أمام الساموراي الياباني. مبروك للشعب العراقي، ألف مبروك. اليوم نصر عظيم، اليوم لعبنا ويا اليابان لعبة مثالية، لعبنا بخطة، طبعا كاسيوس لعب خطة عالمية اليوم، لعب دفاع بالشوط الثاني، بالشوط الأول سجلنا هدفين، حافظنا عليهم، قدرنا نخلص المباراة إن شاء الله إلى النهائي إن شاء الله. ألف مبروك فوز العراق، هذا فوز عظيم، هذا فوز عظيم. اليابان وإمكانياتهم أوقفوهم ويسود العراقيين. ألف مبروك. اثنين فايزين ان شاء الله وراح نصعد بقوة الله. يا الله البط العراق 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 العراق. طبعا مبروك للشعب العراقي الفوز اليوم، الفوز العظيم على مرشح اسيا الاول. اليوم المنتخب الياباني ومنتخب غير عادي، منتخب عالمي، يعني فاز على منتخبات عالميه المانيا وغيرها. اليوم ابناء يعني اسود الرافدين فرحوا الشعب العراقي بشكل كامل. شاهدنا اليوم انه اللعب كان منتظم، كانوا على قدر المسؤوليه، وان شاء الله اليوم اثبت المنتخب العراقي انه منتخب غير سهل وسيصل للادوار المقبله ان شاء الله. ألف مبروك الفوز للمنتخب العراقي الذي أعطى أداء كبير، أداء عالمي على مستوى آسيا وحتى الدول العربية بشكل عام، وأداء عالمي. هذا الفوز يعني يأتي بجهود المدرب والمنتخب والجمهور الذي حضر الاستاد. كذلك لا ننسى اليوم الشوط الأول أفقد تركيز المنتخب الياباني مما أضعفه حتى في الشوط الثاني. ألف مبروك. تقدر تقول فريق رجع، تقدر اليوم تسيطر على المنظومة الدفاعية، فريق تماسك إلى نظرة كمدرب. بالنسبة للفريق الياباني فريق متطور، فريق لاعبين كلهم محترفين بالدوري الأوروبي كل دوريات العالم، بحد ذاته هو إنجاز. 2-0 نتيجة حلوة.